اهدى مكان في العالم، المكان اللي مش هتقدر تكمل فيه اكتر من 45 دقيقة وهتبقى عاوز تخرج منه بسرعة. غرفة مايكروسوفت الموجودة في مقر الشركة في مدينة ريدموند الأمريكية قادرة على إنها تمنع جميع أصوات العالم الخارجي من الوصول داخلها، ولو وقفت جوه الغرفة لفترة طويلة نسبيا هتبدأ في سماع صوت نبضات قلبك، وهتسمع صوت الطنين داخل ودنك. الغرفة مصنوعة من 6 طبقات من الخرسانة والفولاذ. غرفة مايكروسوفت متسجلة حاليا في موسوعة جينيس للأرقام القياسية على إنها أهدى مكان في العالم. بس كده، في النهاية ما تنساش الاشتراك في قناة اليوتيوب وتعمل فولو حركة اكسبلور على التيك توك. سلام.